صباحو، كيف الجميع؟ جوعانة كتير، رح تروق. ليك شو حتروق اليوم؟ اجت عبالي، الي زمان مش عامليتها. رغيف خبز صغير او فيكم فرنجي، بس انا اليوم جا عبالي اعملها عندي فرنجي، بس جا عبالي اعملها بالخبز. حقصها بس بالنص هيك، نصها لنصها. كان لازم احط طبلية، عم بشتغل غلط. هلا ببلشوا انتقادات. بنجيب الصوص البيستو الحبق، صوص الحبق مع جبنة البارميجان، فينا نعمله بالبيت بكرة بالصيفية، بس ازرع الحبق قدام البيب بنعملها مع بعض طازة، عمليتها قبل بكتير. شغل البيت اطيب من الجاهز بكتير. حطيت على اول جهة الصوص، بنرجع تاني جهة الجبنة، جبنة موزاريلا، موزاريلا بالاخص تزبط هيدي الاكل. حطينا جبنة الموزاريلا. على تالت جزء بنحط البندورة، 3 حبات بكفي. ها هلا شو بدي اعمل؟ نحط ملح حسب الرغبة، لأنه الموزاريلا حلوة والبندورة حلوة، فحط لها شوية ملح. بنحط بهار أسود، هيدي ترويقة طيبة صراحة، طيبة، وضربة زيت زيتون. خلص هلا شو بنعمل؟ بدنا نلفها، بنلفها هيك، نخزقها بعد بدها ضربة خزق. خلص نرجع بنلفها على هيدي الميلة، وبرجع بلفها على هيدي الميلة. شو بدي اعمل؟ بدي حمصها بالسب، بس ضربة، حتى السب حدي محماية، بحمصها ضربة من برا، مش محمصها لأنه فيها بندورة، حمصها ضربة من برا وبرجع لكم، برجع فرجيكم عليها، بس بدها تخلص. كتير طيبة. والله ناطرة السندويشة عم بتسلى. صوص البيستو كتير طيب، كتير طيب بالمعكرونة ولحاله وعلى سندويش الترويقة مع الجبنة، كتير طيب هيدا الصوص. شايفين محليها؟ هيدي ترويقتي. هلا مش على طول بعملها، يعني هلا انتو تقولوا رحمة بتتروق هيك، مش على طول على الحكليت. بدها بهار اسود. شكلها بجنن وطعمتها طيبة. هات لفرجيكم. وهيدي ترويقتي، موزاريلا مع صوص البيستو بالخبزة محمصة. بنحمص الخبزة، مش ضروري كلها تتحمص لأنه فيها بندورة وبتسخ الجبنة شي بسيط. ليكم أجملها. اكتبوا لي بالتعليقات انتو شو كان فطوركم، وبتتروقوا ولا ما بتتروقوا؟ أنا أكتر الأوقات بتروق، أكتر الأوقات. يلا بشوفكم، bye. جمعة مباركة للجميع، bye.